أما ياسر والله اللي عتقه لك في هذا اليوم. الله يبيض الله يبيض وجهك. الله يبيض وجهك. الله يبيض وجهك. أنا اللي بسلم. لا والله ما تنزلين. أنا اللي بسلم على راسك. الله يبيض وجهك. الله يبيض وجهك. الله يبيض وجهك. الله يبيض وجهك. وبوجه أبو محمد زايد. الله يبيض وجهك ويجمل حوالك ويكتب أجرك ويرحم بلدك ويجعله من قبل الجنة ويوسع على في قبرك. بيا الله وجهك. بيا الله وجهك. يعطيك ألف العافية. بيا الله وجهك. والله أنا أدور الدراهم. بيا الله وجهك أبو محمد. بيا الله وجهك. ولا أبغى مسحبة البشوت ها، واللي ملون بطونهم في الاستراحات كان أخذتهم معي، لكن سود الله وجيههم. الله يبيض وجهك يا ابو بدر. قل يا الله. الله يبيض وجهك. وجهك الله وجهك ابو محمد. وجهك الله يعتك منا. ويعتقنا ويعتق بدر ووالدينا ووالديك. ما قل يا ان الله ينصرنا نسعد المكتب. اللهم ان على كل شيء قدير. وضامك الله ينصرنا. والله ما في رجال له تأثير علي في ذا الحياة.